ببالك تجي تستكشف بسرعة، بس اللي يصير انك راح تبقى لساعات. هذا وصال النسخة الخامسة يقام حاليا بقرية دجلة داخل قاعة السكايلايت او ما تسمى بالقاعة الشمسية والقاعة المجاور لها. كل زاوية مختلفة عن الثانية، براندات متعددة، شغل فني، حلي، مواد تجميل، منتجات عراقية وبعض الاشياء بجو رمضاني. مو مكان تخلص بسرعة، كل شوية يلفت نظرك شيء جديد. يستمر لغاية يوم 14/2 من الساعة 3 مساء لغاية الساعة 11 ليلا. بوثات بسيطة بس تخليك تطول أكثر مما تتوقع.